سلمى، كثير من الصبايا يعني وخاصة انه نحن بفصل الصيف عم يتبعوا نظام غذائي او ما يسمى الريجيم. هذا الشيء ممكن يحرمهم من بعض الغذاء المهم لتقوية المناعة لفيروس كورونا. بعض الخبراء وجدوا هي العلاقة بين الرجيم وبين ضعف المناعة. اليوم بدنا نعرف شو هو الرجيم فعلا الصحي اللي ما ممكن يأثر على طبعا ضعف جهاز المناعة، بالعكس انه ممكن يعتمد على نظام صحي غذائيا. مع اكيد هناء الغبرة. يسعد صباحك واهلا وسهلا فيكي. الثواب الغبرة. ثواب الغبرة، اهلا وسهلا. يا اهلا وسهلا. يسعد صباحك دكتورة. بداية خلينا نحكي عن هي العلاقة، هل هي صحيحة؟ هل فعلا الجسم اللي بيخضع لنظام غذائي مثل الرجيم، وخصوصا في انواع من الرجيم بتكون قاسية، هل بيخسر خليني اقول العوامل الغذائية اللي هي بتكسبه المناعة؟ طيب هلا بالبداية كل شيء صح نهايته صح، بالاخير اي شيء بلشنا فيه غلط كمان نهايته غلط. البرنامج الصحي المتوازن اللي بيقولوا بيسموه انه ريجيم، انا بقول البرنامج الصحي المتوازن للجسم ابدا ما بينقص المناعة اطلاقا، بالعكس تماما بيزيد المناعة عنصر فوق عناصرها. لكن الشيء اللي بيفوت بالغلط وبالبرامج القاسية مثل عنصر واحد، برنامج العنصر الواحد، هذا هون اللي هون اللي بتصير عندك اياها نقص بمخزون العناصر الاساسية بالكبد، وبتبلش بقى المناعة تتاثر مثل الشعر، مثل العضلات، مثل الاعصاب، مع اي مثل اي برنامج عندك اياه ناقص في عناصر معينة. وهون نحن بنقول التوازن بشيء اسمه اعطاء الشيء عملية رفع الاستقلاب بالجسم، بنفس الوقت انا حافظ على عناصر الحرق. وبالعكس الانظمة اللي بترفع استقلاب الجسم هي انظمة بتحافظ على مناعة الجسم، لانه نحن بنستخدم الزنك وبنستخدم السيلينيوم لشيء اسمه عندك يا رفع حرق المادة الدهنية بالجسم. نعم، يعني كثير هلا يمكن من الناس متجهة لتناول الفيتامين، يمكن اكثر مثل الزنك، فيتامين د، حتى يقوي المناعة، مع انه عم يعملوا رجيم قاسي. في من انواع الرجيمات اللي هو الصيام المتقطع، الكيميائي، مثل ما قلتي الاعتماد على نوع واحد من الغذاء خلال اسبوع. هذا الشيء قديش شيء صحي منه، شو الشيء الصحي، وقديه في منه شيء مضر مثل ما قلتي لانه بيقلل من استقلاب الجسم؟ هلا في شيء غير انه اساسا انه ريجيم شو هو نوعه، اذا اسبوع او اسبوع ونص او اسبوعين، في شيء اسمه متابعه الريجيمات المتتالية، هي اللي بتفقد الكبد المخزون العناصر هي. شيء ثاني، هلا كل العالم عم تعتمد على سفسفه الحبوب، الفيتامين سي كفواره، كزنك، حبوب وهالامور هي. على المدى البعيد بتكسل الامعاء من استقلاب المصادر الطبيعية. يعني نحن حلو كثير انه نحن نظبط هلا حبه زنك، نظبط فواره فيتامين سي، نلاقي شيء مصدر طبيعي للامور هي، لكن بعد كل شيء 5 ايام نترك هاي الحبوب يوم او يومين، يعني مثلا اسبوع استخدام يوم او يومين، مشان تصير ال12 تاخذها من المصدر الطبيعي، ما تكسل كثير عنا على الحبوب. نحن عنا انه نعمل ريجيم قاسي وهالقصص هاي كلياتها ونعوض بالمكملات الغذائية، وهي من افشل الطرق اللي انا بقول عليها بهالامور هي. لكن انا وقت بكون عندي عم باخذ المكمل الغذائي وبخلي يومين جسمي يرتاح منه مشان انا اخذه من المصدر الطبيعي شيء رائع، ويوم انا برتاح منه بعوض بالمصادر الطبيعية مثل القرن فليفله، مثل اللوز، الامور هي المأكولات البحرية. هلا الاهم شيء هلا حاليا الهلع الشائع هلا العصر، فيروس العصر اللي هو عندي اياها هلا بالنسبة لنا الكورونا، ما قصت انه الانسان ما كمان يوهم حاله انه هو صار باي حاله نقص، مثلا قريب او اي شيء انه انا انصبت. كمان هي رسائل الوهم تبع الجسم بتضعف الجسم. نعم. وكمان بتضرب الانظمة تبع الحرق. لذلك انا كمان بقول انه الانسان اللي وزنه متوازن كثير عندي مناعته رائعة. الانسان اللي عنده نسبه دهون عالية على منطقة بطنه، وهي احتمال تعرضه لشيء اسمه الاعراض السلبية للكورونا بالجهاز الهضمي اعلى. الناس اللي عندها مشاكل كولون عصبي كمان تعرضها لمناعه الكولون بهذا الفيروس بيهاجمها. هذا الفيروس أشيع عنك انه بيهاجم الجهاز التنفسي بمعظم حالاته، لكن هو بيهاجم اي نقطة ضعف بالجسم. ان كانت نقطة الضعف كبديه فبتلاقي تاثيرات جلدية على الجسم، ان كانت نقطة الضعف عندك اياها مفصلية. العضلية، بتلاقي تأثير على مفاصل والعضلات تبع الجسم، إن كانت هضمية بتلاقي إنه نقطة الضعف هاجمة. لكن الإنسان كل واحد بيعرف عنده المرض اللي هو بيهاجمه على المدى الأبعد، القريب وين بيضرب عنده، لذلك لازم يقوي هاي المنطقة هاي، وبنظامه الغذائي وبتنزيل وزنه وهالأمور هاي لازم يكون هالأعضاء محاطة بمادة دهنية متوازنة. هي أهم شيء. يعني نحن مو نحن ضد الريجيمات بهيك فترة، نحن ضد الريجيمات الغلط بهيك فترة. مثلا مثل ريجيم التمر والحليب اللي بيعتمد على عنصر واحد، هذا بينقص المناعة جدا، وهذا مع انه التمر غني كثير بعناصر غذائية، لكن وقت استمراره على الفترة الطويلة بتلاقي فشل حتى بتنقيص الوزن، وفشل حتى اني انا اعطي عناصر مهمة جدا لدماغي ولجهازي المناعي، لانه هذا بعد ما نوقفه يومين سندويشة جبنة ممكن انا اخسر كل شيء اللي انا فقدته فيه بهذا النظام. الأنظمة اللي بتعتمد على الماء على حلة، هلا القصص هي كلياتها مو وقتها هلا، لأنه نحن بدنا نحاول إنه يكون جهازنا المناعي عنديها بقمة شغله. حتى بنقول نحن في ناس بتكون عندها أمراض مناعية، يعني هي بتاخذ مثبطات مناعة. هلا الناس اللي عندها ربو، يعني الناس اللي عندها مشاكل بالتليف العضلي، الناس اللي عندها تصلب لويحي، الناس اللي عندها مشاكل هي كلها بتاخذ ناس مثبطات مناعة. بدها تتفق هي وطبيبها انه شلون بدها تعمل تقوية المناعة. تثبيط المناعة لازم يكون بطريقة ما تنزل المناعة بشكل كثير عالي بهيك فترات. فهالامور هي كلياتها ما دام الانسان صار في وعي عنده عليها ما بيفوت بهالريجيمات القاسية المجحفه او بهالانظمه اللي هي هلا حاليا ابدا مو وقتها، لانه نحن بدنا شيء متوازن للكبد حتى يعمل مناعة سليمة. اكيد. يعني دكتورة حكيتي عن فكرة كتير مهمة، إنه في بعض الأشخاص بيتبعوا يمكن أنظمة غذائية ممكن تكون جيدة، ولكن استمرار النظام الغذائي بفترة طويلة كمان بيضعف الجسم. نعم. نحكي عن الفترة المحددة، يعني أنا اليوم مثلا عم بعمل رجيم هو صحي ومدروس ومع طبيب أخصائي، كل قد إيه لازم آخذ راحة لجسمي؟ وهي حتى الراحة كمان لازم تكون مدروسة لحتى ما روح الجهد وبنفس الوقت اتهيأ للعودة مرة ثانية للرجيم. حلو هالسؤال، لأنه هلا الفكرة الأساسية نحن عنا يعني كل 6 أيام نعمل يوم break بهذا النظام المتوازن. النقطة الثانية بيحسب قديش خسر من الوزن، لأنه فيتامين د يتراكم بالخلايا الدهنية، وقت بيخسر عندي خلال فترة شهر بين 9 لل 10 كيلو حتما ناقص منسوب فيتامين د، حتى لو كان عم يتناول المكمل الغذائي، لأنه نحن ممكن نسفسف حبوب فيتامين د كثير، لكن ما بيتحول هالفيتامين من D2 ل D3. تفعيل فيتامين د بالجسم هو الأهم، اللي هو مسؤولية الغدة الدرقية، أشعة الشمس، الأمور هي كلياتها. هي النقطة نحن بنغفل عليها. نحن بناخذ مكملات غذائية ممكن تجهد الكبد، لكن بنفس الوقت ما بنعرف شلون هي آلية عملها جوا. النقطة الثانية اللي أنا بقول عليها، إذا خسر الإنسان أكثر من 5 كيلو جرام بأي فترة معينة لازم يعطي فترة لمعينة لعضلاته لتشد على هالوزن، لذلك لازم يكون عندي مثل ما بنقول عطلة انتصافية بين هالتنزيلات. هي القصة هي بتعمل كثير توازن ليرجع الكبد يرجع شو نقصه بالنظام الغذائي. الشيء الثالث اللي هو اللي بيهمني الأهم، إنه اليوم ال break عندي إياها إنه بالفعل ما بدي إياه يخسر شيء اللي أنا نزلته، وبنفس الوزن يرجع لي شو جسمي طلب. فنحن ما بدنا نقول إنه بدنا نقول باليوم، نقول بالأنظمة الغذائية قواعد بدها تتبع بس بكميات مفتوحة، يعني أكلنا اللي بنحطه كمياته مفتوحة، لكن بيوم ال free نحن بنقول كميات محددة بالأنواع اللي بيحطها هو الشخص، لأنه بيكون جسمه مثلا طلب نوع من معين من الأكل، نوع من هالقصص هي بيكون ناقصه عنده إياها والكبد لحاله بيوجهه لها. فنحن بنقول بيوم ال break لازم يكون كميات محددة بس أنواع ما لها محددة. بالنظام نحن بنحدد النوع بس نفتح الكمية. هاي القصص هاي كلياتها بتعمل توازن بالجسم. خسرنا 5 كيلو بنريح شوي، بنروح بنحاول على الحركة والعضلات وشد العضلات والأكل اللي بيبني العضلات، لأنه مع نزول الوزن بشكل عندي إياها أعلى من 5-6 كيلو بتخسر العضلات قسم من قيمتها، لذلك بنروح باليوم ال break على الأغذية اللي بتبني العضلات. وهالأمور هي كلياتها صار فيها توازن مع متابعة، بتلاقي الجسم عدى وبالعكس مناعته صارت أحسن وأفضل. نعم دكتورة، خلينا نحكي على الشيء الشائع هلا بين الصبايا والشباب، هو الصيام المتقطع. هل هذا النظام صحي بخفف المناعة شيء؟ وخلينا نحكي طيب انه في شوية يعني كمان بدائل ممكن الناس تاخذها بظل الغلاء اللي عم نعيشه. يعني شفتي هلا مثلا في ناس كانت تاكل سفن الدجاج، هلا ما عاد فيها عم تاكله، او الطون، او ما عاد فيها عم تاكله، وعم تتجه على الخضرة اكثر. شو البدائل حتى تعوض البروتين كمان بالجسم؟ هلا البدائل اللي بيهمنا امرها بهالفترة الصيام المتقطع انا بلاقيه بالعكس بيرفع المناعة. ليه؟ لانه تجويع الخلايا خلايا الجسم بتخلي الخلية تطلع على كل شيء في عندها سموم قديمة، ترجع اعاده تدويرها وتلقيها برات الجسم. انا بلاقي الصيام المتقطع يرفع المناعة ولا يذهب المناعة. أنا بلاقي النقرشة والوجبات المتكررة هي فاشلة بتنزيل الوزن، والأنظمة اللي بتعتمد على الكالوري فاشلة جدا بتنزيل الوزن، والإنسان بحيث يكون مرتاح بالوجبة اللي عم ياكلها، لكن ما يساوي لي عدة وجبات كل شوي شوي سناكات. أنا من الناس من أخصائيين تغذية اللي برفض السناكات كثير بين الوجبات. هلا مو كل الناس بتتحمل هذا الموضوع، خاصة الطلاب اللي عم تدرس، خاصة الأمور هي كلياتها، لكن إذا إجت للواقع لفعالية تنزيل الوزن ولرفع المناعة، الصيام المتقطع هو رائع. نيجي لنقطة الثانية، البدائل. البدائل تبع البروتينات، نحن بنعرف البروتينات قديش فعالة بتنزيل الوزن وبتشبع وبتعطيني فترة مدى أبعد للشبع. اللي بيهمني أمره هلا حاليا البيض. البيض رائع جدا لتنزيل الوزن وبيعطي قيم معينة جدا، ومنها السيلينيوم ومنها مادة الزنك، بتعطيكي فترة مثل ما بيقولوا معينة لجوع مرة ثانية. والنقطة الثانية غذاء للدماغ وللعصب، وغير هيك انها بترفع المناعة. البديل اللي بيهمني امره كمان هو الخس. الخس رائع جدا بعملية تنزيل الوزن، وخاصة هو غني بمادة الزنك، وخاصة القرمه، وخاصة كمان اذا في ناس بيحبوا يطولوا ولادها، كثير رائع بعملية تنزيل الوزن، وبيعطي امتلاء، وهو كثير كثير قليل الكالوري. وبالنسبة لنا بس بدنا عملية تنظيفه تكون شيء صح. انا كثير بشجع اللبه تبع الخس. اللبه تبع الخس بتكون انظف، بتكون عندي لها غنية بمواد معينة غير اليخضور والكلوروفيل الموجود بالورقة الخضراء. مو يعني انه نحن نكب الورقة الخضراء اطلاقا، لا، لكن هي مريحه للكولون اكثر وانظف لحاليا بهالفترات هي. الشيء اللي بيهمني امره كمان هلا اللي بيهمني الزيت والزعتر. الزيت والزعتر رائعين جدا كبدائل لتنزيل الوزن ولاعطاء كمان شبع. وحتى انا بقول اذا انسان بيحب عوض ما ينقرش موالح او بزورات او هيك، يحط ويسف الزعتر. الزعتر مادة رائعة لرفع الحرق. نعم، يعني معلومات كثير مهمة، بنتمنى للكل الصحة والعافية، وطبعا عم نقدم إرشادات قد ما بنقدر مع الدكاترة والاختصاصيين. شكرا لوجودك معنا دكتورة ثواب الغبرة، أهلا وسهلا فيكي مرة ثانية، شكرا على المعلومات، نتمنى لك الصحة كمان لك ولعائلتك. شكرا ولكم كمان، 100 أهلا وسهلا. شكرا لك.